السلام عليكم شباب، انا ابراهيم من قناة اكسترا، واليوم جايب لكم حلقة 5 من سلسلة ماينكرافت. ومثل ما شايفين سوينا تعديل على المزرعة، وخيكم واجيكم شغلات. طبعا انا عم بحاجة سجلت فيديو وانا عم بحكي وهيك، وطلع كله ما لم تسجل. وانا سويت المزرعة وسويت مزرعة حظيرة الحيوانات، هون البقر وهنيك الخوري. ونزلت على كهف لقيت حديد وكل شي. واخ جيت طلعت كان مو مسجل كل شي كل شي كل شي، يعني ضليت عن جد يعني. طبعا انتو هلا ما يعني. طبعا اليوم رح نسوي كفة الشعب اللي حكينا عليه. بس خلينا نطعم البقرة، خليه يتزوجوا، يجيبونا ولاد اطفال. شوفوا شو المزعة الجمة، يعني اوه ما ضل عندي غير 14 وحدة، كله اكلوه. معليش بكفي، خلينا نطعم البقر بس. حاليا البقر بس، او منطعم الخرفان شوي. الخنازير يا ما ياكلوا غير جزر. تعالوا تفضلوا، كلوا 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 ياي. يلا كلوا جيبوا ولاد حاج. ف خلينا نرون نستعد بس نحصل كلهم الشو كله. فخلينا اجهز حالي للكهف التشعبي. بركي على امل نلاقي الماس. طبعا المخزن عبيته السنة دي، بس طبعا ما كله لاني قلت يعني حاليا ما عندي مواد كتير اشتري اخلصه كله واكتر. طبعا سويت بس هدول حاليا. راح ان شاء الله اذا كتر المواد راح اعبيه كليته. بس شوف ايش لازمنا. اول شي لازمنا حجر وينه يعني هدول. طبعا الحديد صار عندي كتير كتير، يعني ما راح احتاج حديد ابدا. هدول هيك بكفوا كله. راح اسوي خشب لزمنا. خشب بدي عصي، انا سويت عصي. شوفوا عدد صار عنا 57 وحدة، يعني يكفينا لو فحم جبت من هاي جبت، فراح يكفينا لك. اوه راح يسوينا خلاص معلش. جيت على سوي حال الماضي، حق الماضي جيت وخربت الدنيا وصار معي. خليني اسوي معه المحدد على امل لا يلمس. كمان جهز حالنا هيك. حديد ابدا 200 حديد 3 حديد يكفي. والعصي، وين العصي؟ انا سويت عصي. شوفوا ايش جمعت صوف. يلا خلينا نجيب سريع على السريع، واحدة واحدة بس ما بدنا نكتر. بس نسوي بقص من حديد خد خشبة. أنا ما هيك، أنا أخدت خشبة مو هيك. ما يصيرش. اه استنى شوي، خلينا ناخد هيك كمان نشوف شو بصير. بس وحدة. نسوي معول. ايه كده يكفي. خلينا نرجع الحجر. بدي اخذ معي صندوق و شمع راح اخذ كتير، يعني بركي اللي عمل لاي كهف كمان. نسوي ناخذ معنا فرن. وين؟ لا مو هنا. زي فرن. عنا فرن. وناخذ صندوقين وناخذ كرافتنج. وايش لازمنا كمان؟ خير وناخذ شوية اكل عنا كتير. عنا اكل. خلينا ناخذ للفروج. بكفي. هناخذ شمع. الشمع حيطه هون مع مو هون. وين حيطة الشمع انا؟ وين حيطة الشمع؟ انا وين حيطة الشمع؟ هنا؟ لا، وحدة شمع. طيب خلينا نسوي شمع. خلينا نسوي شمع، هذا بكفي هيك. فحم، خلينا ناخد فحم. هاد يكفي. نحلل الخشب ونسوي فحم. و 14 الأب يجينا فحم وبس. خلينا نروح ونلاقي محل نسوي فيه كهف التشعبي. هذا زي إذا طلع لنا حياة لا تعالي أنا حاليا حطه إنه ما يطلع لي وحوش، لأني راح أسوي كهف التشعبي وخايف، يعني إذا طلع لي كهف أنا خايف. خلينا نشوف هاي النقطة نسوي فيها كهف تشعبي. امبارح بعد ما سويت الفيديو وتعذبت عليه وسويت المزرعة ونزل لي كهف كان كبير كتير. طبعا اشت كل شي فيه، للأسف ملأت الماس. خلينا
خلينا نشوف. منطقة حلوة كويسة. نسوي، خلينا نطلع هيك رولا محل بعيد يعني، بحيث هون الكوفي يعني شفت في الكهف انا كبير، ما بدي افوت عليه، بجوز يرجع يطلع لي، ما بدي يطلع لي. خلينا نشوف هيك رولا بعيد. ايوه هوني كان نقطة حلوة. ايوه هوني كويس كويس. راح تكون، شو رايكم نسويها هون هيك. ونبلش تكسير. طبعا هيك ونبلش. لا مو نحن واقفين هاي، نكسر هيك. الشمع اخدت كتير، بكفيني. ان شاء الله نلاقي الماس، يعني الامس اللي عنا ما يكفي. راح اسوي اني ان شاء الله قريبا، بجوز بهاي الحلقة اسوي تطوير. لا ما انا عارفة الحلقة الجاية اسوي تطوير. راح نطور السيوف ونسوي دروعه ونطورهم ان شاء الله كله راح يصير. بس اهم شي ما خلينا نشمع المحل عشان تشوفوا ونبلش. طبعا ما اول حديد مرة استعمل غير للالماس يطلع لي، او الذهب. نشوف. اخدت الشي لازمني وما يطلع لنا شي. شو صار غماء. لسه بدنا كتير لسه بدنا شغلتنا طويلة. معليش نشوف ايش يصير. ان شاء الله بدي الاقي سبونر سكيلتون، مشان بدي اكسبيشن. اذا سويت التطوير لازمني اكسبيشن اطور، فهاد الشي لازم لازم الاقي سبونر. ان شاء الله بنلاقي. يعني سمعت ان سبونر سكيلتون اكتر شي يعطيك اكس بي. ان شاء الله نلاقي. شو صار غما، ولسه بدنا كتير. لهلا الوضع طبيعي، ما لنا لا كهف ولا شي. خلينا نروح هيك نشمع هيك. لا مو هون، والله نكسره. خلينا نكمل. طبعا مثل ما تشوف المعول من حجر يخلص رأسا، وانا كترت ورمل يعني تراب طين هيك، طين. احنا وين نازلين؟ ليش طين؟ انا نزلت على غماء. خلينا نشوف نكمل سريع. طبعا الالماس لحد الان ما استعطى، لاني ان شاء الله من اسوي التطوير راح اسوي سيوف واطور رأسا. يعني راح امشي حالي هيك، عنا حديد وعنا حجر، مشي حالي هيك. يعني ما اسوي التطوير راح اطور الاسلحة، وان شاء الله يجيني تطويرات كويسة. خلينا نشم المحل. لا الوضع طبيعي، عم نحفر الوضع طبيعي. طبعا شباب البيت اللي بنيته، اذا سويت بوابة النزر خلص. اذا سويت بوابة النزر وفتنا في نيكي ما بعرف الكوارتز، يقولوا له حجر ابيض صغير، هذا عن جد كويس كتير بالبناء. اذا لقيته شفتوا بيتك كله خشب، راح اشيل، مو راح اشيله، المنظر راح يكون على حاله، بس راح اعدل الخشب، راح اشيله واحطنا هذه الكوارتز بقولوا له، فراح يطلع الشكل كتير حلو بالبناء، وراح يطلع البيت خرافي. خلينا نكمل. لا الوضع طبيعي، ما عم شي. موارد مرينا عطرينا شو غما كتير كويسة، بس رح نغمق الساعة اكتر. نفوت و خلينا نشم المحل. طبعا كل فترة وفترة نحط شمعة، يعني انا راح اجي اذا لقيت نفاق كهف الشمع يفيدني.
شاء الله الألماس، يعني أنا جيت كلها عشان الألماس، يعني حديد مع حديد بفوت كيف بجمع، والله أنا مكتفي منه حاليا. فأبغى ألماس وذهب وفي كمان ايش اسمه هذاك كان هيك شي أخضر، هذا كمان مهم، والله نسيت اسمه له. المهم بس على نشوف اسمه، نشوف اسمه لسه وضع طبيعي. اوه هاي لقينا حديد وبلشنا بالموارد. يا مرحبا بالحديد، كمان حديد وكمان حديد. خلاص نسدها ونسدها هيك عشان نكون هيك يعني منظر سوي، طريق سوي. كمل تكسير ولقينا حديد. هلا من احنا ما جبنا معنا فحم مشان، يلا انا الا ما نلاقي شو صاغ، ما لسه عبدنا كتير كتير. انا بكسر بالشماع، كسر. اذا ما طلع لي كهف ولا شي رح اسوي مثل غرفة وابلش تكسير فيها، اكبرها اكبرها واعمل لاقي الماء واطلع من هون وادخل من هون، يعني اذا ما لقينا كهف، بس يعني ان شاء الله لا يعني الكهف يعني. اوه انا ليه كسرت هيك؟ طبيعي طبيعي. خلينا نشمع. ارتفاع صار، خلينا ننزل كمان، ننزل شي 20 بلوكة ونكفي، يعني حاد يكون غمي كتير كتير، يعني كتفي، يعني هاي المرتفع يلتقى فيه الماس، يلتقى فيه الماس. بس خلينا نكمل يعني احسن، قد ما كان عند تحت اكتر قد ما كان احسن يعني. آه بس هذا حيخلص من اول تاني. طبعا المزرعة والحظيرة الحيوانات هذي كلهم وقتي راح يكون تمشيت حال، يعني نمشي حالنا. اوه خلينا نجيب البيكاكس الحديد وهون الحجر، خلينا ناخد الحل الماس، حل ذهب وبداية. واو واو خلينا نكسر هيك، هذا راح يكون هيك. طيب انا ها نعمل هيك ونكسر الحل. ويا مرحبا بالذهب، يا مرحبا يا مرحبا. خرج هيك كله مثل ما كان، يعني رجع كل شي مثل ما كان طبيعي، ونبلش تكسير وكأني ما صار شي. خلينا نعمل هيك نحط البلوكة هيك عشان هيك يكون طريق سريع يعني. بداية حلوة بداية حلوة، يعني لقينا دهب بداية حلوة. بظن هيك يكفي المرتفع، بيكفي. خلينا بس ننزل خشي 5 بلوكات يكفي، 5 بلوكات يكفي، يعني صار غميق كتير كتير. خلينا نشم المحل، طبعا كل فترة وفترة نشم المحل. يعني بلوكتين تانية ونكفي، حاج صار غميق سايمة الغرفة. اوه هذا يلزم معلي، لازم اجمع اكبر عدد منه، يعني يلزمني بالتطوير. خلينا نشيله، بينشال بالحجر بينشال. يا مرحبا لك بدي الماس، تخيل الماس انا بحفر هيك ونرجع هيك. هيا اخر بلوكي ونكتفي، نكتفي من هذا هو يكتفي. شوفوا يعني كتير غميق. ننزل شوي ما بعرف، خلينا ننزل بلوكتين تاني عدد هاد بلوكتين تاني وتكفي. اكتفي ان شاء الله. الفيديو الجاي راح يكون عن كلاش رويال، انا حكيت عنه وما لعبت، فالفيديو الجاي راح يكون عن كلاش رويال.
حاجة هيك يكتفي. خلينا نبلش. ووب. هون حيكون وصلنا احنا هيك. نعمل هيك اول شي نكسر فوقنا كمان عشان يبين انه هون راح يكون المدخل، وهيك راح يكون المدخل بقى. حاجة هيك اكتفينا من ونحفر ونطلع وندخل ونطلع وندخل نشوف شي بصير معنا وبسم الله. خلينا نكسر كمان بعد. أول شي نسوي بس غرفة صغيرة نحط الفرن والصناديق اللي جبتها. خلينا نكسر هيك واحد. خلينا نشمل المحل هيك هاي. وفحم، نحتاج فحم طبعا انا احتاجه كمان يعطيني اكس بي. صار معنا 14 يعني. كله راح اشيله، ما راح يفوت ولا فحماي. اوه لا خذوا وين. يلا بعدين انا عندي فحم حاليا. خلينا نحط هيك وهيك. بلش تكسير ولكن صار شي ما صار شي. هذا يكون متفعفع. هو راح يكون 1 2 3 4. والذهب بلشنا بالذهب. بدي الماس. ما في كمان ليش خرج هيك. مكبله كسر 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 كمان نساوي. وهيك صار 6. خلينا 7 ويكتفيك. كم بلوك صار عشان نحسب ديك جهة. وانا ضيع هيك 1 2 3 4 5 6 7. خلينا نشوف نكتب ديك الطرف. بس هون كمان العدد كم صار كم بلوكة. 1 2 3 1 2 3. هذا هو. ونبلش هيك. بس خلينا نشمح عشان نشوف شو عم نكسر. 1 2. اوكي شباب، لا تاخذون انه قطعت عليكم الفيديو فجأة، لكن حس اني بطول عليكم كتير. فمثل ما كان تشوفون هذا راح يصير، هذا راح يكون كهف تشعبي. طبعا انا هذا الكهف يعني استفدت معلومة من دحومي انك مثلا تسوي هيك، تسوي تفرعات مثلا وتظل ساحب وشوف ايش بيطلع لك. هذا فحم كان. مثلا نعمل هيك طبعا بس نقسمهم حاليا. نحط شمع. شوفوا بالله شوفوا، لسه ما بلشنا وبلشنا بالكهف. نفوت نقول يا رب. فيني باخد دولة. شوفوا يعني بلشنا بأول فرع وبلشنا بالكهوف. هذا يطالع لفوق. خلينا نشوف نطلع ايش بصير ايش في فوق. نشمع هيك. هلا بالحديد. هنكسر سريع. نحن جيتنا كلها انه عمل لا يلمس، فان شاء الله لا يلمس. فحم، بدي فحم كتير مشان يجيبني اكس بي. ف شوفوا كيف التشعب. طبعا هذا اول فرع فتنا له،
هسه بدنا نسوي شي 5 فروع ونشوف ايش بيطلع لنا. فحم نحتاج كتير كتير يعني. خلينا نشوف كمان هو في فحم، خلينا ناخده على السريع. فمثل ما قلت لكم انه ان شاء الله الحلقة الجاية راح تكون عن كلاش رويال، ما راح تكون عن ماينكرافت، لكن اللي بعدها راح نكمل على ماينكرافت ونكمل محل ما راح نوقف. مش وش بيصير معنا. جمع فحم. طبعا انا رحت على البيت جبت خشب وجيت سويت معول يعني كله سويته من حجر، لاني الحديد هو معي بس ضعيفة، بس اذا لقيت الماس وان شاء الله يلمس، اذا لقينا لفة طبعا راح نلاقي الماس. بكفي خلينا نطلع، بس خلينا الشمع هون على امل لا الطريق الرجعة. طبعا لسه في نزلة، انا هلا عم بطلع الطلعة لسه في نزلة. اوه ليه ما يطلع؟ فخلينا نشوفها. واو، خلينا نضل ساحبين هيك ونشوف ايش فيه. نستكشف الشحب خطوة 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 خطوة. ف مو مسدود. خلينا نرجع ونروح الطرف التاني. ما في حديد ولا شي ولا شي ولا شي. ف ما نغير طريق التاني، نغيره من هنا. حاليا راح أجمع الطريق واستكشفه. ذهب بدي ألماس كمان، هاد مسدود. خلينا ناخد الذهب ونكمل نروح النزلة. هذا ذهب يتكسب معول. مسيح من نسيت معول الحديد. بس ما في أكتر، بس هيك خلينا معي، خلينا ناخده نرجع. أحسن نرجع. حديد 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 حديد، ما راح أفوت ولا بلوك من حديد. ما في. لقينا كمان حديد حديد. بدنا الماس. حديد كتير منيح، يعني ما راح نقطع من الحديد أبدا. خلينا نروح الطرف التاني ونشوف. في هديك نزلة، هي طالعة كأنه بتلعب هديك نزلة. راح شلون منين جينا رحنا. هذا راح أكسره، هذا راح يلزمني. أخدناه ما المرة أخدناه. ايوه منين المخرج خيو. انا جيت من هون هيك، يعني هي طلع لازم والحوالين لازم. وين؟ حديد خلينا ناخده. حديد. نلاقي المخرج ونروح ننزل نشوف ايش بيصير معنا. من هون المخرج، لازم من هون، مو من هون المخرج. لا هذا الطرف، هي هداك المخرج. نروح ساوي وروح على المخرج سريع. روح. كأني رحت حديد. لا مو حديد. خير روح السريع. الله. هون الطريق، هذا هو المخرج. خلينا نروح. لا والله ما عدته هداك هو المخرج. نروح هيك على السريع. معناته هذا هو المخرج. هذا هو وحديد. احنا خلينا ناخد الحديد هذا على السريع. فراح ننزل النزلة ونقول بسم الله. خلينا ناخد الفحم هدولي، ما رايك ولا حبة.
فحم كتير. أول ما يعني ما راح أحتاج، بس أنا راح أجمع مشان الإكس بي طبعا. لازم ألاقي سبونر سكيلتون، يعني لازم ألاقي يدك يعني يعطيني الدبل اللي عم باخده من هون، يعني الدبل بكتير يعني. اوه فحم كتير. ايه يعني يعطيني الدبل يعني، واذا لقيته راح اتعلم طريقة تعليم سبونر ونساوي. اوه فحم وعيال، فحم يا فحم. اوه ما اقدر. يلا لو بعدين ناخده، خلينا نستكشف الكهف. متحمس. اوه طلع مسدود وانا كنت متحمس عليه. معناته خلينا نرجع. مالي غير ارجع. خلاص هاي ما راح الاقي اشي يعني. اوه برجع بالطوب. خلاص خلينا نرجع عاد نسده. هون راح يكون متلفة. هاد هون ما راح نفوت. خلينا نروح الطرف. نبلش من هون هيكي 3 بلوكات نكسر من هون. تخيلوا هاي كف تاني. هادي بس اكسر هيكي. نكسر من الطرف التاني كمان. 1 2 3. يلا معي خلينا نحفر هيك. حجر معنا حجر ليوم الحجر. اوه يلا. ونكسر كمان. خلينا نكسر من هون. من هذا دي الماس. لازم الاقي الماس. هو فحم بعدين باخده بعدين. خلينا نكسر كمان الطرف التاني كمان مثله. بلاش من هون. عادي. كيف ما راح الاقي، ما بظن الاقي كهف يعني. بس يعني اضل زيح بساوي حتى لا نشوف ايش بنلاقي كهف كبير. نشوف نعمل هيك. بس هيك راح يكون كهف تشعبي. ان شاء الله بالحلقة الجاية راح نكمله ونشوف ايش يطلع معنا. فبس خلينا نطلع لفوق عشان ما اطول حالي عليكم. طبعا هو اذا ما لقيت شي بدي ارجع اكمل تحت لاني ما غمضته كتير. شوفوا مثل ما شايف وصلت اسيا ما غمضته كتير. فراح اعمل الطريقة ان ما لقيت شي الماس، يعني مثل الماس. هلا انا حديد بلتاه، فحم بلتاه، ذهب لا بس بدي الماس. فمن هو الطريق. خلينا نروح على البيت بقى. طبعا عشان ما الطريق عشان ما انسى الطريق. خلوا من هيك. لا السابق لجنبي. انا ايش عم بساوي؟ بس خيروا على البيت بسرعة بسرعة يا بسرعة. انتوا بعدين باخدكم. ما نبي. خلينا بس نروح شوف الحيوانات صار فيهم. طبعا ما وجهكم المزرعة سوا. البقر. نعم. خيروا نجمع. اوه نسيته. طبعا هذا من الخرفان راح يكتروا طبعا. خلينا نروح نحصد الزرع اللي زرعناه. طبعا عدت عليها بعض التعديلات، يعني مثل ما شفتوا الأرض اللي زادت هذا اشبع بجمد. هم خلينا نشوف. هيك راح يكون.
طبعا في منه السما خالصاني، بس احنا ناخد الخالص. لا أصلا السكر ينبت رأسا، بس هدول يطولوا والله يطولوا. ايش أصلا ينبتن لا ما طلعوا يطولوا بشكل كبير. اوه المزرعة كبيرة كبيرة. بس خلينا نحصد الجمعنا 50 وحدة كويس. وانا لازم اجيب عظم السكيلتون عشان يعني اوه نطيت عليها خربت. يلا بعدين بظبطها، لازم ما نط عليهم. خلينا نكمل هيك. كمان هي نطيت عليها. حتى على السريع. بس خلينا نرجعه كله على الصناديق. ما زاد. اوه والله زاد كتير زاد كمان. خير وبس. أظن لازم نلحق. أوه صحفية دول لسه سماعها. أو لا خليك ترى أكتر. بس هاي راح ننهي الحلقة. أتمنى إنه عجبكم الفيديو، وأتمنى إنكم تضغطوا لايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.